طعمه جميل جدا، حاجاتهم جميله ونضيفه قوي. ازيكم حبايب قلب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده فيديو جديد على قناه حسن هاشم، وانا حسن هاشم. النهارده بقى يا جماعه فيديو مختلف خالص. معلش قبل اي حاجه يا جماعه نسيت، كل سنه وانتم طيبين بمناسبه العيد. نرجع من تاني بقى، معلش. النهارده بقى يا جماعه اعمل لكم تجربه جميله جدا. الناس بقى يا جماعه اللي هي بتحب البسكويت بتاع ايه، بسكويت شاي، تمام، بسكويت بالعجوه، الحاجات اللي هي الجميله دي. بسكويت بردك شاي تاني، نوع تاني اسمه فينجر. بسكويت فينجر بالكاكاو بردك شاي بقى، عصير مع بيبسي. كل يا جماعه المنتجات دي منتجات تبع شركه اولكر. دول تجربتي النهارده لشركه اولكر. اولكر بتنزل 4 منتجات. دي شركه على فكره حلوه جدا يا جماعه، انا جربت منها الحاجات دي قبل كده وبجربها تاني عشان اقول لكم رايي فيها. ده اول حاجه معانا يا جماعه، ده بسكوت بطعم العجوه. ده بسكوت بطعم العجوه، ده سعره 4 جنيه، تمام. ده كده اول حاجه معانا نجربها، ندوق كده ونشوف الطعم الدنيا فيها ايه. ده كده شكله يا جماعه، ده بسكوت بطعم العجوه. مفيش بعد كده، طعمه جميل جدا، حاجه يعني بصراحه من الاخر. بنصحكم بيه يا جماعه. ده بسكوت اولكر، ده بطعم العجوه، ده سعره 4 جنيه. اول حاجه معانا. تاني حاجه معانا بقى يا جماعه، ده كده بسكويت الشاي من اولكر بردك، ده سعره 5 جنيه. على فكره يا جماعه الشركات اللي بتعمل بسكويت دي يعني مش اي شركات، يعني ما تثقوش في اي براند وخلاص، لان في شركات كده بتعمل بسكوتات تعبانه. شركه اولكر دي من الناس اللي هي الجامده بجد والله، دي يعني عن تجربه شخصيه. ده شكل كده البسكويت يا جماعه، نجرب كده. طعمه 10/10، بس طبعا ده عايز شاي، تشربه مع الشاي كده الصبح كده، طعمه كده ياخدك في حته تانية. بسكوتيه يا جماعه مخدومه كده وتحسوا ان هي نضيفه، ما فيهاش تراب. طبعا انتوا عارفين ان في بسكوت بيبقى فيه سنه تراب كده، سنه مش عارف مطرب، في حاجه كده مش مظبوطه. ده مش كده، نضيف قوي يا جماعه، والكواليتي بتاعه حلو وطعمه كمان حلو. يعني لو هتاكله كده حلو، هتاكله بالشاي حلو. ده كده معانا حاجه، تاني حاجه معانا وجربناها. نخش كده يا جماعه، ده اسمه بسكويت فينجر، ده بردك من اولكر، ده سعره بردك 5 جنيه. نجرب كده. النهارده بقى نسيت معلش اجيب الازازه المايه معايا. ده كده شكل البسكويتيه يا جماعه، ده اسمه بسكويت اولكر فينجر عشان لو عايزين تجيبوه، ده سعره 5 جنيه برضه. ندوق كده، بسم الله. مع ان الفيديو ده اكتر فيديو عايز ميه عشان اللي انا باكله ده. معلش بقى المره الجايه، نسيتها بقى. مع انها حبيبه قلبي ازازه الميه دي، بس نسيتها. ندوق كده واحده تانية. طعمه جميل جدا، مختلف عن ده على فكره يا جماعه. ده بسكويت شاي، ده تحس ان هو بيزك خالص، سيمبل، انما ده فيه طعم شويه. ده ينفع يتاكل كده، ده ينفع تاكله كده، مش شرط شاي يعني. طعمه حلو قوي يا جماعه. ده شكله عشان تبقوا عايزين، لو عايزين تجيبوه. نخش بقى على اخر طعم معانا، وده برضه بسكويت فينجر زي ده بالظبط، تمام، بس ده بطعم الكاكاو. ده شكله يا جماعه، ده سعره 6 جنيه. نجرب كده ونشوف.
صراحه يا جماعه منتجاتهم جميله جدا، ومنتجات اولكر انا برشحها لاي حد عن تجربه. صراحه جميله جدا. ده شكل كده البسكويتيه يا جماعه، ده بسكويت فينجر بالكاكاو من اولكر. طعمه جميل جدا جدا، طعمه جميل جدا، حاجاتهم جميله ونضيفه قوي. جميل يا جماعه، يعجبكم جدا. ده جديد، دول اصلا كده كده بينزلوهم، بس ده جديد. ده شكله يا جماعه عشان لو عايزين تجيبوه، ده سعره 6 جنيه، سعره 6 جنيه. كده احنا خلصنا كل الاطعمه. تقييمي بقى يا جماعه لاولكر عامه، لبسكويت اولكر كله، تقييمي 10 من 10. انصحكم يا جماعه بالبسكوت اولكر بكل انواعه، تجربوه هيعجبكم جدا. متنسوش يا جماعه الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس واللايك الحلو عشان يجيلكم كل جديد حسن هاشم بيعمله. ولازم تشترك وتفعل الجرس عشان يجيلك اشعار بالفيديو بتاعي اللي نزل. اشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. ما تنسوش يا جماعه اللايك الجميل لاخوكم حسن هاشم والدعم. ما تنسوش اللايك لاخوكم حسن هاشم والدعم يا جماعه عشان يجيلكم كل جديد. باي.